نزوق غير شي وحدين بالشكلاط من الفوق، الشي الاخر نخليه simple. غادي نخليهم بنتي عزيز عليها الشكلاط بزاف، نخليهم ليها باذن الله في الدار، والاخرين نديرهم ليها نديهم ان شاء الله للمدرسه، لا الروض زعما، حيت الروض ما يمكنش تصيفطيها مع هادشي فيه الشكلاطه تجلخ حالتها، تولي حالتها. في الدار ماشي مشكل، الحويجات كيتبدلوا، كلشي كيتبدل. صافي الله يجعل البركه، هاد الكمية مناسبة. واش كيبان لكم داكشي واضح ولا لا؟ والله ما عرفت، باقي ما داخل اصلا حتى شي واحد ال live. يمكن حيت اول مرة غنطلع live في القناة، هذا اصلا اول live ليا زعما، اول مرة غنطلع live في القناة. كنتمنى ان شاء الله الا طلع لكم هذا ال live، هذا البث مباشر، الا طلع لكم وعجبكم les cupcakes وعجبتكم الطريقة البسيطة والمتواضعه، ان شاء الله تدخلوا للقناة ديالي، وراه غتلقاو فيهم مكتوبة مادلين في العنوان، ولا بغيتو راه نخلي لكم في اول تعليق نحط لكم الرابط ديال المادلين باش يجيكم سهل ان شاء الله تدخلوا ليه. اش غندير دابا؟ غنحل معاكم الحمد لله والشكر لله، غنحل معاكم واحد الوحيدة شوفوها كي جات. شنو نحل معاكم، الشكلاط ولا ديال العاديين؟ نحل معاكم العاديين باش تشوفوهم كيفاش كيجيو. شفتوا كيفاش كيجيو من الداخل؟ كيجيو بحال الماطلين ديال الزنقة، ولكن لا مجال للمقارنه، احسن من الماطلين ديال الزنقة بزاف. شوفوا كيفاش كيبانوا، على الله يكون واضح لكم الشكل، شا كيبانوا زوينين وكيبانوا رطيطبين. شفتوا انا دابا رانا كبيرة وسختي يديا بالشكلاط، شفتوا كيفاش كيبانوا الشكل ديالهم شحال كي l'éponge، ما شاء الله كيجيو زوينين شكلا ومذاقا. انا بلاتي نوريكم ال vanille اللي كنستعمل، بلاتي نغسل يديا، حيت انا داك ال vanille اللي كنديرو في ال vanille اللي كنديرو في هذاك ال sachet ديال ال vanille، هاد ما بينش لكم السمية ديال la marque، بهاد ال vanille هذا راه غير السكر سنيده مرشوش عليه شوية ديال ال vanille، ماشي vanille اصلي، يعني حتى المذاق ماشي ما كيكونش هو سبحان الله العظيم. هاد ال vanille، هاد الطويصه هادي كتمشي عند الحلوة كتقولي لها عطيني ال vanille ديال العبار، هادي راه ب5 دراهم. واخا مريم ماشي دابا، هادي راه ب5 دراهم، كيكون فيها ما شاء الله فيها ما يدار، دوز لكم شهرين حتى 3 شهور ما كيخسرش، والريحه ديالو فنه. انا دابا حليت البواطه عرفتي ريحته فنه ما شاء الله، زوين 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 كيحمق. المهم انا دابا رانا غادي ندير هاد، انا دابا غندير هاد الكاب كيك في الثلاجة، ايوا لا قديت نعاود نحل معكم عشان واحد ال live، ولا نخليتها من بعد ان شاء الله، عاد ندير عشان واحد البث المباشر نوريكم فيه الكاوكاو اللي حمرت، الزنجلان، نهضر معكم على الكمية الثمن، ونقول لكم ان شاء الله ندي عند العطار ان شاء الله نطحنو باش يطحنوا ليا مزيان، ما نضطرش انني نزيد كمية كثيرة ديال الزيت اولا ديال كمية كثيرة ديال الزيت اولا الزبدة. ملي هي بنتي كتبكي دابا راه وصلت النعاس، نخليكم نتلاقاو من بعد ان شاء الله.